في اليوم 21 من شهر محرم من السنة 13 هجريا، تلقى خالد بن الوليد رسالة من خليفة المسلمين تأمره بضرورة مغادرة العراق على الفور والتوجه إلى بلاد الشام، حيث كان المسلمون في خطر كبير. فهرقل ملك الروم البيزنطيين كان أمر بتجهيز قوتين كبيرتين للقضاء على خطر ألوية المسلمين بالشام. فكانت القوة الأولى تحتشد في مدينة أجنادين بإقليم فلسطين، وكان هدفها هو شل حركة لواء عمرو بن العاص بالإقليم. أما القوة الثانية فكانت تتمركز في أنطاكيا، وكانت تستعد للانقضاض على كل لواء من ألوية المسلمين من الخلف. وبالإضافة لذلك كان للروم عدة قلاع وحصون في كل مدينة كبرى بالشام، فكانت ألوية المسلمين على وشك أن تتعرض لخطر كبير، وكان لابد من تجميع الألوية معا في جيش واحد تحت قيادة من يستطيع التعامل مع هذا الموقف. ولذلك رأى أبو بكر الصديق رضي الله عنه أن يستعين بخالد بن الوليد ويرسله للشام بعدما حقق نجاحات مبهرة أمام الفرس بالعراق. فبدأ خالد رضي الله عنه الاستعداد للرحيل بمجرد تلقيه للرسالة، وقام باستدعاء المثنى بن حارثة ليكون القائد البديل له على جبهة العراق بعد رحيله، وبدأ في تقسيم الجيش إلى نصفين كما أمره الخليفة ليستعين بالنصف في رحلة الشام المرتقبة. ولكن عندما قام خالد بتقسيم الجيش حرص أن يأخذ معه كل صحابة رسول الله عليه الصلاة والسلام ومن عاصروه قبل وفاته. فاعترض المثنى بشدة على ذلك الأمر، وصمم على تنفيذ أمر خليفة المسلمين بتقسيم الجيش إلى النصف في كل شيء، وأراد بقاء نصف الصحابة على الأقل ضمن جيشه ليتبرك بهم. فوافق خالد رضي الله عنه على طلبه، وترك له نخبة من الصحابة وخيرة القادة، وكان من ضمن القادة الذي تركهم له عاصم بن عمرو التميمي، القائد على أحد جناحي المسلمين في أغلب معارك خالد بن الوليد بالعراق. أما نصف الجيش الآخر والذي سيتجه للشام فقد تضمن قائد الجناح الآخر عدي بن حاتم الطائي، ومجموعة من أفضل قادة الجيش مثل قعقاع بن عمرو التميمي وضرار بن الأزور وغيرهم من الرجال. بعد انتهاء خالد رضي الله عنه من تقسيم الجيش، كان عليه أن يتخذ قرارا هاما آخر في أسرع وقت، ألا وهو الطريق الذي سيسلكه الجيش لبلاد الشام. فأبو بكر الصديق رضي الله عنه كان ترك مهمة اختيار الطريق ملقاة على عاتق قائده. وفي ذلك الوقت كان هنالك طريقان معروفان يمكن للجيش أن يسير من خلالهما للشام. فالطريق الأول كان من الجنوب ويمر عبر مدينة دومة الجندل، وكان ذلك الطريق هو الذي تسلكه القوافل التجارية المتجهة للشام، فهو أسهل الطرق ويوجد الكثير من المياه على امتداده، ولا يمكن للجيش البيزنطي أن يتدخل أو يعترض طريقهم من خلاله. ولكن المشكلة الأساسية أنه كان يعتبر أطول الطرق للشام، والتحرك فيه للوصول هناك سيستغرق الكثير من الوقت. وحسب أوامر الخليفة فقد كان الوصول للشام في أسرع وقت هو أهم أولويات خالد عندئذ. أما الطريق الثاني فكان في الشمال بامتداد نهر الفرات ويؤدي إلى شمال شرق بلاد الشام، وكان هذا الطريق يعتبر أيضا ملائما، ولكن مشكلته الأساسية أنه كان سيفصله عن ألوية المسلمين في الشام والتي كانت تتمركز في الجنوب، كما أن هذا الطريق كان مليئا بالحصون والقلاع التي تقع تحت سيطرة الروم، والتي كانت ستقوم بسد الطريق عليه وتأخيره. فاحتار ابن الوليد في اختيار الطريق الذي سيسلكه، وقام فورا بعقد مجلس للحرب بين كبار القادة وشرح الموقف لهم، وسألهم عن كيفية التوجه إلى الشام في أسرع وقت ودون أن تتعرض له حاميات الروم المنتشرة في الشمال. فلم يجيب أي من القادة عليه، فأعاد خالد السؤال مرة أخرى عليهم. فقام في هذه المرة رجل يدعى رافع بن عميرة، وكان أحد المحاربين الأشداء، وقال أنه يعرف طريقا آخر للشام عبر صحراء السماوة، وأخبره أنه من الممكن أن يتقدم الجيش من الحيرة إلى قراقر عبر مدينة عين التمر والمصيخ، وهذا طريق سهل على الجيش ومعروف، ومن هناك يستطيع أن يسلك طريقا غير مأهول من قراقر إلى سوى، حيث يستطيع أن يتزود بالماء هناك للجيش. ولكنه أخبره أن هذا الجزء من الطريق، ويقصد من قراقر إلى سوى، كان في غاية الخطورة، فهو عبارة عن صحراء جرداء ولا يوجد بها ماء على مسافة 120 ميل، وحذره أن الجيش لن يستطيع التحمل لمدة 5 أيام كاملة دون ماء، خاصة بالمعدات والأسلحة الثقيلة التي يحملونها. فاستاء القادة من هذا الاقتراح وهزوا رؤوسهم دلالة على عدم الموافقة، فمن الممكن أن يضل الجيش طريقه ويموت الجميع عطشا خلال هذه الرحلة. ولكن خالد قال بصوت هادئ
لابد من اجتياز هذا الطريق. وبدأ يطلب من قادته ألا يضعف يقينهم وأن تقوى عزيمتهم، فالمعونة تأتي من الله على قدر النية. فأثارت كلماته عزيمتهم ووافقوه الرأي، وبدأ على الفور الجيش يستعد للمسير بحماس منقطع النظير عبر طريق لا يعرفه سوى رجل واحد فقط، ألا وهو رافع بن عميرة. بدأ جيش المسلمين في التحرك من الحيرة في أوائل صفر من العام 13 هجريا، ولم يصطحبوا معهم النساء والأطفال، حيث ظلوا في مكانهم حتى يتم إرسالهم إلى المدينة، وذلك لحمايتهم من خطر الطريق القادم. وبعد أن وصل خالد بن الوليد لمدينة عين التمر، قام بإرسال عمرو بن الطفيل برسالة إلى المسلمين بالشام ليبشرهم بانطلاقه سريعا من العراق نحوهم، كما أمره أبو بكر الصديق رضي الله عنه. كما أرسل معه رسالة خاصة إلى أبي عبيدة بن الجراح قائد الجيوش بالشام، وكانت هذه الرسالة تتضمن الثناء على أبي عبيدة وبيان تقدير من خالد بن الوليد لهذا القائد العظيم، وأخبره بأنه لا مطمع لديه في تولي قيادة الجيوش بالشام بدلا منه، ولكنها أوامر الخليفة لهما، ودعا الله لهما بالتوفيق في استكمال المهمة على أكمل وجه. قام خالد باستكمال المسيرة فورا، وكان المثنى بن حارثة قد خرج معه مع جيش المسلمين من الحيرة لعلها تكون المرة الأخيرة التي يلتقيان فيها، ورافقه بالفعل حتى وصل لمدينة قراقر، وهناك تصافح القائدان وودع بعضهما البعض بعد رحلة استغرقت عاما كاملا. وعاد بعدها المثنى في اتجاه الحيرة حتى يقود نصف الجيش ويكمل ما بدأ مع الفرس. عسكر خالد بن الوليد وباقي الجيش في قراقر في تلك الليلة، وانهمكوا في ملء قرب الماء والأواعية الأخرى التي تكفيهم لمدة 5 أيام. وفي صباح اليوم التالي اقترب رافع من خالد بن الوليد وحاول تحذيره من ذلك الطريق مرة أخرى، وقال أنه لن يستطيع عبور ذلك الطريق مع الجيش بتلك الأثقال. فقال له خالد: الويل لك يا رافع، والله لو عرفت طريقا آخر يؤدي بي للشام سريعا لسلكته، ولا بد والله من ذلك. فلم يجد رافع مفرا من التنفيذ، وبدأ يصيح في الناس حتى يستكثروا من الماء حتى لا يتعرضوا للهلاك. بعد وقت قصير انطلق الجيش تحت قيادة خالد بن الوليد وإرشاد رافع بن عميرة في ذلك الطريق الخطر، وكانت الرمال ساخنة تلسع الأقدام من شدة حرارتها. واستمر الجميع في مسيرتهم لمدة 3 أيام كاملة دون أي مشاكل. فعلى الرغم من الحرارة الشديدة، إلا أن الجنود استطاعوا أن يتحملوا درجة الحرارة المرتفعة، خاصة مع توفر المياه لديهم. ولكن مع نهاية اليوم الثالث نفذ الماء الذي كان يفترض أن يكفي لمدة 5 أيام، فصار الجيش في صمت تام في اليوم الرابع، وبدأت الحرارة في الارتفاع، وتوقف الرجال عن الكلام خلال المسير، وبدأ الجميع يفكرون في مصيرهم إذا ما ضل رافع الطريق. وعسكر الجيش في تلك الليلة كالمعتاد، ولكنهم لم يعرفوا طعم النوم، وظل الجميع يردد: حسبنا الله ونعم الوكيل. في صباح اليوم الخامس بدأت المرحلة الأخيرة من المسيرة، حيث كان من المفترض أن يصلوا في ذلك اليوم للواحة التي أخبرهم بها رافع قبل مدينة سوى. وظل الجميع يمني النفس بلحظة الوصول، وصاروا في صمت تام، ولم يكن الجيش منظما مثلما كان الحال عند بدء المسيرة، فقد كان المقاتلون يسيرون ببطء شديد وهم يأملون أن لا يقعوا على جانب الطريق. وعندما وصل الجيش إلى المنطقة التي كان من المفترض أن يكون بها نبع الماء، لم يعد رافع يستطيع أن يرى جيدا، فقد التهبت عيناه خلال الطريق وزادته أشعة الشمس سوءا. فذعر الجميع عندما رأوا حاله، وقالوا له: يا رافع، نحن على شفا الموت، هل وجدت لنا الماء؟ ولكن رافع لم يعد يستطيع أن يرى شيئا، فقال لهم في صوت ضعيف أن يبحثوا عن تلين كأنهما ثديان. فانطلق الجميع يبحثون في كل مكان، حتى صاح أحد الرجال: وجدت التلين. فقال لهم رافع أن يبحثوا عن جذور نخلة بأوصاف معينة، فأخذ الجميع يبحث، ولكنهم قالوا: ما نراها. فقال رافع: إنا لله وإنا إليه راجعون، هلكتم والله إذن، وهلكت معكم. فانتشر الذعر وسط الجيش، وتعالت الأصوات بما قال رافع. ولكن في خلال هذه الضوضاء وجد أحد الرجال بقايا جذر للنخل مقطوع يشبه وصف رافع لهم، فذهب فورا وأخبره بعثوره عليه. فقال له رافع: احفر هذا الجذر سريعا.
فبدأ الجميع يحفر في نشاط عجيب حتى بدأ نبع الماء يظهر، وانتشرت صيحات التكبير في كل مكان. فشرب الجميع وارتوى، وشربت الإبل والخيل، وملأ الجميع قرب الماء وحمدوا الله على نعمته. وفي خلال فرحة الجميع بانتهاء المسيرة الخطر واقترابهم من حدود الشام، توجه رافع بن عمارة نحو خالد بن الوليد وباح له بسر خطير، فقد قال له: والله ما وردت هذا الماء قط إلا مرة واحدة، وكان ذلك منذ 30 عاما، فقد وردته مع أبي وأنا غلام صغير. فأدرك خالد أنهم كانوا على وشك الهلاك جميعا لولا رحمة الله بهم، فحمد الله وأصدر الأوامر للجميع بالراحة والإقامة هذه الليلة في مكانهم. اقترب خالد من حدود الشام، وترك وراءه حاميات الروم المنتشرة في الشمال، وأصبح على بعد يوم واحد من منطقة سوى ذات الماء الوفير. ولذلك بعد أن اطمأن على ارتياح الجيش، أمر في اليوم التالي باستكمال المسيرة فورا نحو هدفهم. خلونا نكمل المرة الجاية إن شاء الله، بس خلوني أقول لكم إن الفيديوهات دي بتاخد وقت ومجهود كبير جدا عشان أنفذهم، فلو عجبك الفيديو ده ياريت تنزل تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بعمله. أشوفكم المرة الجاية على خير إن شاء الله.